السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا اخر فقره في الدرس ديال الدوال العدديه. الدرس الخاص بالجدل المشترك العلمي. الرتابه وزوجيه الداله. هذه الفقره اسمها الرتابه وزوجيه الداله. اذا كنا شفنا الداله الزوجيه والداله الفرديه اللي قلنا هذيك هي زوجيه الداله. تقدر تكون الداله يا اما زوجيه ولا تقدر تكون الداله فرديه وتقدر تكون ليست زوجيه وليست فرديه. وشفنا كذلك الرتابة، وقلنا أن الدالة الرتيبة هي اللي كتكون عندها كتكون رتيبة على شي مجال. اللي كنقولوا دالة رتيبة على شي مجال يعني تناقصية على ديك المجال أو تزايدية على ديك المجال. بالنسبة كيفاش ندرسوا الرتابة أو التغيرات ديال دالة على شي مجال، كنا كنستخدموا يا إما الطريقة اللي استخدمنا في التعريف ديال الدرس أو معدل التغيرات لو طو دو فارياسيون. اذا هادشي كامل كنا هضرنا عليه في الفيديوهات السابقه. دابا غنشوفوا الرتابه وزوجيه داله. اذا هنا قال لي اف داله عدديه مجموعه تعريفها هي دي دو اف متماثله بالنسبه للصفر ليكن اي. علاش كنقولوا متماثله بالنسبه للصفر؟ لان هنا كنا كنهضروا على الداله الزوجيه، الداله الزوجيه ولا الداله الفرديه. لان حنا كنخدموا على الدوال الزوجيه ولا الدوال الفرديه غيكونوا مجموعه التعريف. اول شرط باش تكون داله فرديه ولا داله زوجيه خصو يكون مجموعه التعريف ديالها متماثله بالنسبه للصفر. وقال لي ليكن اي مجالا من ار بلس ضمن دي دو اف. هذا المعنى ديال هذه الكلمه، هذا واحد غيكون عندي واحد المجال اي ماين من الجهه الموجبه ديال دي دو اف، من الجهه الموجبه ديال دي دو اف. يعني عندي دي دو اف فيها جوج المجالات لان كاين تماثل بالنسبه للصفر. غناخذ واحد المجال من الجهه الموجبه ديال دي دو اف. هذا المعنى ديال ار بلس ضمن دي دو اف. و اي فتحه مماثل اي، و اي فتحه مماثل اي. يعني الا كان مثلا عندي واحد المجال في الجهه الموجبه غيكون كاين المماثل ديالو في الجهه السالبه، لان الداله اللي كنخدم عليها تكون يا اما داله فرديه ولا داله زوجيه. نحاول نعطيكم مثال. هذه واحد مجموعه التعريف مثلا. ناخذ منها عندي هذا اذا بغيت نمثلها هي ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه ناقص ما لا نهايه. ها ناقص جوج. الجهة الموجبة هي هادي ياك، والجهة السالبة هي هادي. صافي. دونك قال لي انا غناخد ندرس الرتابة غير على واحد المجال، مثلا غير على واحد الطريف من هنا. اذا اي ماين من ار بلس ضمن دي دو اف. صافي. هو هذا المعنى ديال الكلمة، يعني من الجهة الموجبة ديال دي دو اف، الجهة الموجبة ديال دي دو اف. يعني إلا خديت مثلا إيه هي مثلا 3 5 مثلا هو هذا ياك. 3 5 غتجيني في المثال هنا. 3 5 هي هادي 3 وهادي 5. المجال اللي غندرس فيه الرتابة هو مثلا هو الطريف هذا. واضح؟ هذا غنسميه إي. إي فتحة غيكون هو اللي في الجهة السالبة، هي -3 وناقص 5. هنا كانت عندي 3 مشدود عليها وناقص و5 مفتوح عليها. دونك هنايا 3 غتكون مشدود، ناقص 3 غيكون مشدود عليها و5 غتكون مفتوح عليها، ناقص 5 عفوا مفتوح عليها. دونك هذا هو إي، و إي بريم هو هذا. واضح؟ إذا قال لي في حالة إلا كانت عندي اف دالة زوجية. إلا كانت عندي اف دالة زوجية قال لي كيقول لي إذا كانت اف تزايدية في هذا المجال إي، في ذاك المجال إي، فإنها تناقصية على مجال على المماثل ديالو على إي بريم. وإذا كانت تناقصية اف، إذا كانت اف تناقصية على واحد المجال فهي تزايدية على المجال المماثل لديك المجال اللي كان عندي في الأول. إذا نحاول نزيد نشرح لك. يعني الدالة ديالي إلا كانت عندي تزايدية على هذا المجال هذا فهي تكون تناقصية على هذا المجال هذا. وإذا كانت تناقصية على هذا المجال فهي تكون تزايدية على المماثل ديالو. واضح؟ وهذا الشيء هذا كيعني أن الدالة ما كتكونش كتحافظ على الرتابة. كخلاصة ما كتكونش كتحافظ على الرتابة بين المجال والمماثل ديالو. هنا غادي نخرج بواحد الخلاصة أن الدالة لا تحافظ على الرتابة. إذا اف نقول أن اف الدالة، اسمح لي، الدالة ماشي أي دالة، تكون الدالة الزوجية. الدالة الزوجية لا تحافظ على الرتابة. واضح؟ إذا انتقل من هذا المعلم
هذه واحد المنحنى واحد الدالة. هاد الدالة هي دالة فردية، عفوا دالة زوجية. بغيت نكمل هذا المنحنى هذا. سبق لي خدمت معكم واحد التمرين بحال هيدا، وقلت باش ناخد باش فاش كتكون عندي الدالة الزوجية كتكون عندي كيكون سي دو اف متماثل بالنسبة لمحور الأراتب. إذا أي نقطة هنايا غادي ناخد شي نقط من هنا باش نرسم المماثل ديال هذا الجزء ديال المنحنى. غناخد نقاط ها هما مثلا، وهذه ندير غير شي نقاط اللي هما مثلا النقاط اللي هما مهمين. إذا المماثلة ديال هاد النقطة هذه هي هذه. المماثلة ديال هاد النقطة هذه شحال؟ جوج ناقص ثلاثة، غتكون ناقص جوج ناقص ثلاثة. المماثلة ديال هاد النقطة هادي خمسة جوج، غتكون ناقص خمسة جوج. صافي. وغادي نرسم الجزء الآخر المماثل لهذا الجزء هذا سي دو اف. حنا وهذا هو الجزء المماثل هذا الجزء ديال سي دو اف. اذا هنايا الداله عندي متماثله بالنسبه لمحور الاراتب. واخا نشوفوا الرتابه على هذا المجال. انا نقسم هذا سي دو اف المجالات. نشوف مثلا ناخذ واحد الجهه من الجهه الموجبه ديال مجموعه التعريف، ها هي. اذا كيفاش عامله الرتابه ديالي عندي في هذا المجال واحد جوج. في المجال واحد جوج كيفاش عامله عندي الرتابه؟ لاحظ ان كل ما كيكبروا العناصر لي زيكس كيصغروا كتصغر الداله. دونك غتكون الصور غيصغروا. شتي الصور غادي يصغروا. دونك الداله هنايا تناقصيه. بينما في هذا المجال هذا اللي غادي نرسم انا بهذا اللون هذا، في هذا المجال هذا الداله كيفاش تكون تزايديه. راه نشوف المماثل ديال هذا المجال. المماثل ديال هذا المجال هو هذا. المماثل للمجال واحد جوج هو ناقص واحد ناقص جوج ناقص واحد. دونك كيفاش عامله الداله ديالي؟ انا كان العناصر كيكبروا، لي زيكس كيكبروا، دونك الصور شنو غيبقى لهم؟ حتى هما غيكبروا. دونك هنا الداله تزايديه. لاحظ في هذا المجال هذا كانت الداله تناقصيه، هنا الداله كانت تزايديه. وهادشي هو اللي قلنا دابا عاد في الدرس. اذا كانت اف تزايديه على واحد المجال فانها غتكون تناقصيه على المماثل ديالو، واذا كانت تناقصيه على شي مجال فانها تكون تزايديه على المماثل ديال ديك المجال. دونك هنايا كانت عندي الداله تناقصيه شويش رجعت تزايديه. راه نشوف على هذا المجال هذا المماثل ديال المجال جوج خمسة هو ناقص خمسة ناقص جوج. ولاحظ كل ما غيكبروا العناصر كل ما الصوره غادي تبدا الصور غينزلوا غيصغروا. دونك هنايا الداله تكون تناقصيه. هنا كانت تزايديه، هنايا تناقصيه. كنتمنى تكون هذا شنو اسمه مفهومه. ندوزو جدول التغيرات اللي غيلخص لي التغيرات ديال هذه الداله الزوجيه. اذا اول حاجه خصنا نكتبوا هنا في هذا الجزء هذا في جدول التغيرات نكتبوا مجموعه التعريف. اذا مجموعه التعريف ديال هذه الداله هذه هي من ناقص خمسة ناقص واحد. هي من ناقص خمسة ناقص واحد، ومن واحد خمسة. أنا غنكتب لكم هنا دي دو اف كتساوي من ناقص خمسة ناقص واحد اتحاد من واحد خمسة. مزيان. إذا غتكون عندي من ناقص خمسة ناقص واحد، هنا غادي يكون عندي الزيرو ها هو، ومن واحد نزائد ما لا نهاية، عفوا خمسة. صافي. إذا شني كنلاحظ بالنسبه لهذا الجزء هذا من ناقص واحد لواحد؟ شني كنلاحظ فيه؟ كنلاحظ فيه ان السي دو اف ما مرسومش هنايا، الداله ما ممثلاش هنا، يعني المنحنى ما دايزش من هنا، يعني ان الداله ديالي غير معرفه في هذا المجال. يعني من هنا من ناقص واحد حتى واحد الداله ديالي ما معرفاش. دونك هذا المجال هذا غادي نضرب عليه. صافي. ها يعني الداله نضرب عليه في جدول التغيرات، اولا كنمثلو الا كانت هي واحد القيمه ما معرفاش في هذيك الداله كنعمل فيها جوج الشرطات دو باغ. اذا هنايا عندي مجال، دونك غادي نضرب على هذا المجال هذا كامل. واضح؟
كيفاش عندي عاملة الرتبة من ناقص 5 لناقص 1؟ دونك الرتبة كيفاش عاملة؟ تناقصية، ولكن من ناقص 5 لناقص 2. من ناقص 5 لناقص 2 عندي جوج ديال الرتبات، رد بالك، عندي تناقصية وعندي تزايدية. دونك عندي ناقص 2 هي نقطة واحد العنصر مهم، وعندي المماثل ديالو هو 2. مزيان. إذا من ناقص 5 لناقص 2 تناقصية، ومن ناقص 2 لواحد كيفاش عاملة تزايدية. وبالنسبة الصور عندي الصورة ديال ناقص 5، الصورة ديال ناقص 5 هي 2، ها هي. والصورة ديال ناقص 2، الصورة ديال ناقص 2 هي ناقص 2 شحال؟ ناقص 3. والصورة ديال ناقص 1 رد بالك هنا عندي ناقص 1 داخل، دونك كنقدر نعملو الصورة ديالو. إلا كان خارج ما نقدرش نعملو الصورة، كنخلي هاد الموطع هذا خاوي. الصورة ديال ناقص 1 ها هي ناقص 1. مزيان. اللي عنده شي مشكل مع الصور كيفاش يحدد الصور انطلاقا من التمثيل المبياني، يحدد من المنحنى ديال الدالة، يحاول يرجع للفيديوهات السابقة. نشوف الصورة ديال واحد، الصورة ديال واحد هي ناقص 1. الصورة بدل الرتبة كيش عندي من 1 ل 2 الدالة تناقصية، ومن 2 ل 5 الدالة تزايدية. إذا الصورة عاود كذلك ديال 2، الصورة ديال 2 هي ناقص 3، والصورة ديال 5 هي 2. واخا هاد الدالة هادي شناهي؟ قلنا هي دالة زوجية. هاد دالة زوجية ياك؟ مزيان. شنو قلنا على الدالة الزوجية؟ قلنا أن f ديال x كتساوي لي f دو ناقص x، f ناقص x ها هي f ديال ناقص x كتساوي لي f دو x. يعني الصورة ديال العنصرين متقابلين كتعطيني نفس الصورة، يعني ناقص x و x غتكون عندهم نفس الصورة. غنشوفو جدول التغيرات. ناقص 5 و 5 عندهم نفس الصورة، إذا f ناقص 5 هي 2 و f ديال 5 هي 2. الصورة ديال ناقص 2 و 2 ناقص 3. الصورة ديال ناقص 1 و 1 هي ناقص 1. مزيان. دونك هنايا أنا مأكد أنني ما خطيتش. نشوفو دابا الدالة الفردية. وقبل ما ندوز للدالة الفردية نعاود نشوف معك في جدول التغيرات. لاحظ في هذا المجال هذا، في المجال 2 5 الدالة ديالي ما ننساش أنها دالة زوجية. في المجال 2 5 الدالة كيش كانت عاملة؟ الرتبة ديال هاد الدالة كانت تزايدية. المماثل ديال هاد الدالة هادي، بما أننا المماثل ديال هاد المجال هذا هو ناقص 2 ناقص 5، وانا عندي الدالة زوجية، إذا الرتبة كيش غتبقى؟ واش غتبقى نفس الرتبة ولا غتغير؟ قلنا الدالة لا تحافظ على الرتبة، الدالة الزوجية لا تحافظ على الرتبة. دونك هنايا كانت عندي تزايدية، غادي ترجع تناقصية. في المجال 1 2 كانت عندي الدالة تناقصية. في المماثل ديال هذا المجال، بما أننا عندي الدالة زوجية ما غتحافظليش على الرتبة، دونك في هذا المماثل ديال هذا شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني دالة الرتبة غتكون الرتبة ديال الدالة غتكون تزايدية، لأن هنا كانت عندي تناقصية. راه بزاف ديال الأحيان وفي بزاف ديال التمارين كيقول لك يا إما استنتج، كيعطيك تدرس الرتبة على واحد الجهة، كيقول لك أول حاجة كيقول لك درس لي الزوجية ديال الدالة، شوفها واش هي زوجية ولا دالة فردية، ومن بعد كيقول لك استنتج لي الرتبة على المماثل ديال المجال. دونك ما يعطيك تدرس الرتبة هنا في هذا المجال هذا، وغادي يقول لك استنتج لي انت هذا. دونك راه بما ان عندك الدالة زوجية ولا دالة فردية راه تقدر تستنتج هذا الطريف هذا. مادام عندك هذا راه تقدر تستنتج هذا. واضح؟ راه نشوفو في حالة إلا كانت عندي دالة فردية. في حالة إلا كانت عندي الدالة فردية، إذا كانت f تزايدية، هاد الدالة اللي هي دالة فردية إلا كانت تزايدية على مجال فإنها تزايدية على المماثل ديال ديك المجال، وإذا كانت عندي تناقصية على شي مجال فإنها تناقصية على نفس ديك المجال. هاد المرة غادي نعمل واحد الحاجة أخرى، ما غنبداش نمثل المنحنى، غادي نحاول نبدا بجدول الإشارة بجدول التغيرات هو الأول. هنا عندي الدالة f، هنا x، هنا الدالة f. مجموعة التعريف، شنو هي مجموعة التعريف؟ هي من 1 ل 5. هذا غير الطريف الأول. أنا الدالة عندي هاد الدالة هادي فردية، أنا كتب لكم هنا فردية.
مزيان. الدالة ديالي هنا دالة فردية، دونك انا الدالة الفردية كل مجموعة التعريف ديالها متماثلة بالنسبة للصفر. يعني ما تجيش تقول لي يا استاذ انا مجموعة التعريف ديالي هي من 1 ل 5، لا، مجموعة التعريف ديالك هو من 1 ل 5 اتحاد المماثل ديالو. شنو هو الاتحاد ديال المماثل ديال هذا المجال؟ اذا كان عندي 1 5 المماثل ديالو شنو هو؟ ناقص 1 ناقص 5، اتحاد صافي. هذه هي دي دو اف. مزيان. اذا هنا غتكون عندي من ناقص 5 حتى لين حتى 5، وهنا في الوسط عفوا هنا ناقص 5 هنا ناقص 1. ها ردوا البال معايا. قلت من ناقص 5 حتى ناقص 1 ومن 1 وكاين في الوسط زيرو. انا بالعاني رسمت جدول التغيرات تحت مجموعة تحت المعلم باش يبان لكم. ها ناقص 5 ها ناقص 1 هذا زيرو وهذا 1 وهنا من 1 ل 5 هما عاود كذلك. اذا لاحظ معايا الرتبة شحال من مرة تبدلات هنا؟ 1 2 3 كانت طالعة، ها هي كانت طالعة، هنا رجعت هو هذا، هنا رجعت طالعة. واخا اذا هنا عندي 3 ديال الدالة تغيرت. التغيرات ديال الدالة تزايدية تناقصية تزايدية. نحاول نفتش على النقاط اللي كيعطيوني نفتش على المجال اللي فيهم كاين فيهم الرتابة، الدالة رتيبة. اذا من 1 ل 2 هذا المجال هذا، وفي هذا المجال هذا، وفي هذا المجال هذا. دونك في هذا المجال هذا هو، وكاين هذا المجال هذا، وكاين هذا المجال هذا. مزيان. اذا الدالة رتيبة على المجال 1 2 يعني تزايدية على المجال، عندي هنايا تزايدية للمجال 1 2. نكتب ديك الارقام اللي عندي انا تما من المجال من 1 ل 2، ها هو 2 ومن 2 ل 4 ومن 4 ل 5. هادو من المجالات اللي غتكون فيهم عندي الدالة رتيبة صافي. دونك اول حاجة الدالة غير معرفة بحال الفوق هنا ما معرفاش الدالة. ماشي بالضرورة دائما تكون ما معرفاش بين ناقص 1 و 1، راه غير الصدفة والسلام. انا ملي جيت نرسم ما رديتش البال وصافي. دونك تقدر تكون كاع معرفة على ار كاملة ماشي مشكل. اذا من 1 ل 2 الدالة تزايدية، هذه الدالة التزايدية في هذا المجال هذا، ها هي. من 2 ل 4 الدالة تناقصية، ها هي. ومن 4 ل 5، من 4 ل 5 هي كشاملة الدالة تزايدية. مزيان. تقدر تعطيني الصور؟ حاول تفكر في الصور معايا. اذا مبيانيا كذلك الصورة ديال x كيساوي 1 الصورة ديالو هي 0، اذا 0. الصورة ديال 2، الصورة ديال 2 هي 2. الصورة ديال 4، ها هي الصورة ديال 4 هي ناقص 2. الصورة ديال شحال هادي 5، الصورة ديالها هي 3. مزيان. هاد المرة انا ما غاديش نكمل هاد الطرف اخر ديال سي دو اف. هاد المرة غادي نحاولوا نعتمدوا على هاد القاعدة هادي باش نخرجوا الرتبة ونكملوا يعني في الجهة المقابلة ديال مجموعة التعريف، في الجهة المماثلة ولا المقابلة ديال مجموعة التعريف، باش نحاول نكمل جدول التغيرات. وغادي نرجع بكم هنا واحد شوية. شني كنلاحظ اننا قلنا الا كانت عندي الدالة تزايدية على شي مجال فهي تزايدية للمماثل ديالو، واذا كانت تناقصية على شي مجال فهي تناقصية على المماثل ديالو. اذا هنايا الدالة اف، هنايا الدالة اف اللي هي دالة فردية، الدالة الفردية اش كتعمل؟ تحافظ على الرتبة. هنا كانت تزايدية بقات تزايدية، تناقصية بقات تناقصية، تحافظ على الرتبة. هنا ما كانش كتحافظ لي على الرتبة في الدالة الزوجية، هنا غتحافظ لي على الرتبة. اذا شنو غادي نعمل؟ اول حاجة غادي نكمل جدول التغيرات. المماثل ديال 1 هو ناقص 1، المماثل ديال 2 هو ناقص 2، ها هو. المماثل ديال 4 هي ناقص 4، والمماثل ديال 5 هي ناقص 5. نشوف دابا المجالات. في المجال 1 2 ها هو المماثل ديال هذا المجال هذا فين هو من ناقص 1 ناقص 2. مزيان. من ناقص 2 ناقص 1. اذا الرتبة كيش عامله كانت عندي انا هنايا؟
تزايدية كش غتكون الرتبة هنا تزايدية. إذا أنا غادي نرسم لكم هنايا باللون المغاير. غتبقى هنا هنايا خصها تكون تزايدية لأن الدالة تحافظ على الرتبة قلنا. مزيان. شوف المجال الآخر. المجال الآخر هو من 2 ل 4. من 2 ل 4. الدالة كيش عملت هنا تناقصية. دونك حتى هنايا خصها تكون تناقصية. مزيان. اللي هو هذا المماثل ديال 2 4 هو من ناقص 2 4. المجال الأخير هو من 4 ل 5 والمماثل ديالو المماثل ديال هذا المجال هو من ناقص 5 من ناقص 4. الدالة كيش كانت عاملة تزايدية حتى هنا غتكون تزايدية. إذا نحاول نجبر الصور. الصور غتقول لي أستاذ أنا ما عنديش التمثيل المبياني باش نجبر الصورة ديال ناقص 1 وناقص 2 ناقص 4 وناقص 5. غادي نقول لك في القاعدة في القاعدة اللي كنت عطيتك قلت لك أن إذا كانت عندي دالة فردية فإن كل عنصرين متقابلين صورته إذا كانت دالة فردية صورتهما حتى هما كتكون متقابلة. صافي. إذا كانت عندي 1 وناقص 1 متقابلين في الدالة وعندي الدالة فردية فإن الصور ديالهم غيكونوا متقابلين. إذا هنايا عندي الصورة ديال 1 هي 0. المقابل ديال 0 شنو هو ناقص 0 اللي هو 0. المقابل ديال ناقص الصورة ديال 2 هي 2. شنو هي المقابلة ديال ناقص 2 هي المقابلة ديال 2 هي ناقص 2. حتى الصورة ديال 2 اللي هي 2 غتعطيني هنا المقابلة ديال 2 هي ناقص 2. صافي. اللي هي بعبارة أخرى باش نزيد نفكركم باش تفهموا مزيان. نحاول نرجعكم شوية للقاعدة. هانتوما إلا كانت عندك الدالة فردية يعني اف ناقص إكس كتساوي ناقص اف دو إكس. يعني بالعربية إلا كانت عندي اف ديال ناقص 3 غتكون كتساوي لي ناقص اف ديال 3. واضح؟ يعني انت إلا كانت عندك اف ناقص 3 اف ديال ناقص 3 كتساوي 5 اف ديال 3 شحال تكون كتساوي ناقص 5. واضح؟ لأن أنت اف ديال 3 شحال تكون هذه هي 5. قلنا هذه هي 5. جيب هاد ناقص من عندنا هنا غتصبح ناقص 5. واضح؟ اف 3 غطيك ناقص 5. مزيان. إذا شنو هي الصورة ناقص 4؟ الصورة ناقص 4 الصورة 4 هي ناقص 2. إذا الصورة ناقص 4 تكون 2. شنو هي الصورة ديال 5 هي 3. إذا الصورة ناقص 5 تكون ناقص 5. إذا كل عددين كل عنصرين من المجموعة التالية متقابلين الصور ديالهم حتى هما غيكونوا متقابلين. اسمح لي هنا 3 هنا تكون ناقص 3. واضح؟ أما في الدالة الزوجية لا. في الدالة كل عنصرين متقابلين الصور ديالهم كتكون متساوية. جوج وناقص 2 غتكون الصورة ديالهم فحال فحال ناقص 3 ناقص 3. واضح؟ هذا هو الفرق بين الدالة الزوجية والدالة الفردية. دابا نرسم نرسم المنحنى. بالنسبة للمنحنى قلنا بما أن الدالة عندي فردية فإنها متماثلة بالنسبة لأصل للصفر ولا أصل المعلم. إذا هنايا 0 ها هي المماثلة ديالها هي هذه. هاد النقطة هذه المماثلة ديالها غادي تكون هي هذه. المماثلة ديال هاد النقطة هي هذه. المماثلة ديال هاد النقطة هذه هي غتكون إلا بغيتي تعدلها بالمسطرة ها هي بالضبط غتجيك هنا. والمماثلة ديال هاد النقطة هذه كذلك بالمسطرة هنا بالضبط. إذا المعلم غادي يكون منحنى غيكون هيدا. ولاحظ الرتبة هنا في هذا المجال ناقص 4 5 المماثل ديالو ها هو. هنا الدالة كانت تزايدية حتى هي هنا تزايدية هي. في المجال الآخر 2 4 الدالة كانت عندي تناقصية. المماثل ديالو هو ناقص 4 ناقص 2. الدالة بصح راها تناقصية هي حافظت على الرتبة. في المجال 1 2 الدالة كانت تزايدية. دونك حتى هنا غادي تبقى تزايدية. بقات تزايدية ماشي غتكون تزايدية. واضح؟ إذا هنايا سالينا الفقرة هذه. نعطيكم واحد التمرين نحاولوا نزيدو نطلقوا فيه يدنا. ها هو
إذا هنايا قال لي أتمم جدول التغيرات الدالة اف في كل حالة، علما أن اف دالة زوجية. إذا هو عطاني واحد جدول التغيرات أنا خصني نكملو. قال لي ولكن شوف في هذا التمرين هذا الدالة ديالك هي دالة زوجية، كمل لي جدول التغيرات. مزيان، أول حاجة غادي نعملها هي نشوف المماثلات ديال هاد العناصر اللي عندي في الجهة الموجبة ولا في الجهة السالبة، نعملهم المماثلات ديالهم. إذا المماثلة ديال 5 هي ناقص 5، والمماثلة ديال زائد 8 تكون ناقص 8. مزيان، دابا الدالة كيفاش عاملة عندي، تزايدية ولا تناقصية؟ الدالة قلنا اسمح لي، الدالة كيفاش عاملة، واش فردية ولا زوجية؟ قلنا الدالة زوجية. إذا واش كتحافظ على الرتبة ولا ما كتحافظش على الرتبة؟ لا، ما كتحافظش على الرتبة. دونك إلا كانت عندي أنا هاد المجال هذا الدالة عندي تناقصية، في المجال المماثل ديالو كيفاش تكون عاملة الدالة؟ غتكون تزايدية، لأن الدالة ما كتحافظش على الرتبة. في هاد المجال هذا دالة تزايدية، المجال المماثل ديالو غتكون الدالة تناقصية. باقي واحد الحاجة باقي ما كملتش، خصني الصورة ناقص 5 شحال تكون؟ أنا الدالة ديالي زوجية، قال لي إلا كانت عندك الدالة الزوجية الصور كيبقاو ديال العناصر المتقابلة كيبقاو متساويين. إذا إلا كانت عندي هنايا زيرو غتبقى هنا زيرو، إلا كانت عندي الصورة ديال زيرو هي جوج غتبقى جوج، إلا كانت عندي شي حاجة هنايا غنكتبها هنايا عودية، زائد ملانية وناقص ملانية ما كنعملولهمش الصور. إذا نشوف هاد الحالة الثانية ديال جدول التغيرات. في المجال أول حاجة قلت نكمل العناصر ديال مجموعة التعريف. عندي هنا ناقص 1، إذا غتكون هنا 1، هنا ناقص 8 تكون زائد ما لا نهاية. مزيان، هاد المجال من زيرو من ناقص 1 لزيرو المماثل ديالو هو من 0 ل 1. الدالة كيفاش عاملة؟ تناقصية، هنا غتكون تزايدية لأن الدالة زوجية. راه نشوف في المجال، في هذا المجال هذا المماثل ديالو هو هذا، الدالة ديالي تزايدية غتكون تناقصية. نكمل الصور. إذا الصورة ديال ناقص 1 و1 الدالة زوجية، إذا غيكونوا متساويين. هنا عندي 4، هنا غتكون عندي 4. هنا ما عنديش، غنخليو هذيك ونشوف حاجة أخرى. دابا نشوف الحالة الثالثة. الحالة الثالثة نكمل العناصر ديال مجموعة التعريف. هنا تكون عندي ناقص 4، هنايا ناقص 9 على 4. مزيان، هنا الدالة تناقصية على المجال 0 4 كامل، دونك هنا غتكون عندي غيكون عندي تناقصية، دونك هي غتكون تزايدية في هذا المجال. مزيان، خصني الصورة ديال 4 هي ناقص 3، حتى هنا غتبقى ناقص 3. الصورة ديال 9 على 4 جوج، حتى هنا غتكون جوج. واضح؟ شوفوا في الحالة الأخيرة هاد جوج لي باغ اللي عندي هنا، باش ما تبقاوش ما كتقولوا شنو هذاك الشيء هذا، راه الدالة غير معرفة في الصفر. مجموعة التعريفية من ناقص 4 صفر، صفر خارج، اتحاد من صفر عاود صفر خارج حتى 4. شوفوا الحالة الأخيرة، هنايا الدالة هي دالة عاود كذلك زوجية. خصني نشوف نكمل العناصر اللي عندي هنا، نعملهم المماثل ديال دي دو اف. هي ناقص 7 هنا، وهنايا ناقص 3. مزيان، هنايا الدالة من 0 ل 3 كيفاش عاملة؟ تزايدية، دونك هنا غتكون عندي تناقصية. هنا تناقصية، هنا غتكون تزايدية. باقي واحد الحاجة اللي هي مهمة، الدالة غير معرفة في 3، دونك حتى في ناقص 3 راه ما غتكونش معرفة. واضح؟ مزيان، إذا شنو هي الصورة ديال ناقص 1؟ هي الصورة ديال 7 هي ناقص 1، الصورة ديال ناقص 7 حتى هي تكون ناقص 1. نشوفوا التمرين الثاني. إذا ما عرفتش هاد فوقاش أنا وقفت. قلت الصورة ديال هاد المجال هذا، عفوا نكمل هاد العناصر، نعاود هاد الطريف هذا. 3 غتكون المقابل ديالو هو ناقص 3، و7 المقابل ديالو هو ناقص 7. الدالة ديالي هنايا في هاد المجال 0 3 تكون تزايدية، هنا غتكون تناقصية. بينما في هاد المجال هنايا عندي الدالة تناقصية في 3 7، هنا في هاد المجال غتكون تزايدية. علاش؟ لأن الدالة زوجية، وقلنا الدالة الزوجية لا تحافظ على الرتبة. وقلت هنايا غير الدالة غير معرفة هنا، دونك حتى هنا غتكون غير معرفة. نشوفو التمرين الموالي. قال لي أتمم جدول تغيرات الدالة f في كل حالة من الحالة التالية، علما أن الدالة هذه هي دالة فردية. وقلت أن الدالة الفردية كتحافظ على الرتبة ديالها. إذا أول حاجة نقوم بها هي نكمل العناصر ديال مجموعة، نعمل المماثلات ديال اللي عندي هنا في مجموعة التعريف. إذا عندي هنا 3 غتكون هنا ناقص 3، عفوا هنا ناقص 3 تكون عندي هنا 3.
هنا ناقص ما لا نهاية تكون هنا زائد ما لا نهاية. الدالة كتحافظ على الرتبة، إذا من 0 ل 3 من 0 ناقص 3 عندي الدالة تزايدية، دونك حتى هنايا تبقى تزايدية. من ناقص ما لا نهاية ناقص 3 الدالة تناقصية، دونك حتى هنايا غتكون تناقصية. بالنسبة للصور، كل عددان متقابلان غادي تكون عندهم صورتان متقابلتان. إذا ناقص 3 و 3 عددان متقابلان والدالة ديالي فردية، إذا الصورة ديال ناقص 3 هي ناقص 1، الصورة ديال 3 هي 1 مقابل ديال هذا. واضح؟ نشوفوا هاد جدول التغيرات. إذا هنا غتكون عندي ناقص 6، هنا 7 على 3 هنا غتكون ناقص 7 على 3. الدالة غير معرفة في 7 على 3 حتى في ناقص 7 على 3 غتكون غير معرفة. الدالة تناقصية على هذا المجال، دونك غتكون تناقصية على المقابل ديالو هذا، وهذا المقابل ديالو غتكون تناقصية لأن هنا الدالة عندي فردية ما نساوش. صافي. في هذا المجال الدالة تزايدية، دونك حتى هنا غتكون تزايدية. صافي، تزايدية على هذا المجال، دونك حتى على المقابل ديالو غتكون تزايدية، المماثل ديال المجال عفوا. نشوفوا الصور. هنايا الصورة ديال 1 6 هي 1، إذا الصورة ديال ناقص 6 شحال تكون؟ ناقص 1. صافي. شوفوا الجدول الآخر. إذا هنايا المماثلة ديال ناقص 4 هي 4، ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. الدالة هنايا غير معرفة طبيعة الحال، كنقولوا في الزيرو عندي غير معرفة. في المجال 0 4 الدالة تزايدية، دونك حتى في هذا المجال 0 4 تكون 0 ناقص 4 عفوا تزايدية. في 4 زائد ما لا نهاية الدالة تناقصية، دونك حتى هنا غتكون تناقصية. الصورة ديال 4 هي ناقص 8، إذا الصورة ديال ناقص 4 تكون 8. شوفوا الحالة الأخيرة. كمل العناصر ديال مجموعة التعريف. عندي هنا 9 هنا تكون ناقص 9، 3 تكون عندي هنا ناقص 3. الدالة كيفاش عاملة في المجال ناقص 9 ناقص 3، الدالة عندي تناقصية، دونك حتى المجال 3 9. حاجة أخرى هنا الدالة غير معرفة، رد البال في 9، دونك حتى هنا خصها تكون غير معرفة. مزيان. كيفاش عاملة الدالة في ناقص 3 ناقص 9 ناقص 3 تناقصية، دونك حتى هنا غتكون تناقصية. مزيان. دونك كيفاش عاملة الدالة في هذا المجال هذا؟ انا ما عطانيش عليه الطريف هذا وما عطانيش لا الطريف هذا. شنو غنرد البال؟ ان هنايا ما كاين لا غير معرفة ولا والو، اذا هنايا عندي رتبة وحدة ياك. وعلاش غتكون عندي رتبة وحدة؟ ما يمكنش تكون الدالة تزايدية شويه تناقصية في هذا المجال هذا، عاود هاد القيمة هادي مشات عاوتاني طلعت الفوق، رجعت تزايدية عاود. لا ما يمكنش. دونك لو كانت هنايا عندي جوج شرطات غير معرفة ولكن هنا عندي تناقصية وهنا تناقصية وهنا تناقصية، دونك هنايا الدالة تكون عندها في هذا المجال من ناقص 3 حتى 3 تكون عندها رتبة وحدة اللي هي تزايدية، باش غتبقى عندي الدالة كتكون تزايدية تناقصية تزايدية تناقصية. إذا دائما الدالة كتمشي بهذه الوتيرة تزايدية تناقصية تزايدية تناقصية. وإلا باش ما تكونش ماشيه بهذه الوتيره خصو يكون عندي شي مطا الداله وقفت فيه، يعني الداله غير معرفه في شي مجال او في شي نقطه. دونك هنا الداله ما عنديش شي مشكل لانها معرفه على النقط كاملين، دونك راه خصها تكمل الرتبه ديالها. دونك نكمل الصوره مثلا صفر هي صفر، عقل معايا الا كانت الداله ديالي فرديه الصوره ديال صفر دائما كتساوي صفر الا كانت فرديه. عقل عليا مزيان. الحق الداله الزوجيه ماشي بالضروره اما الداله الفرديه الصوره ديال صفر دائما صفر. الصوره ديال 3 انا عندي الصوره ناقص 3 هي ناقص 4، دونك الصوره ديال 3 تكون 4. الصوره 9 ما عطانيش لان غير معرفه. مزيان. وهكذا كنكونوا سالينا هذه الفقره ديال الدرس. وكتطبيق هذا الجزء ديال الدرس ديال التغيرات الداله والرتبه ديال الداله، الرتبه والزوجيه ديال الداله. انا غادي نقترح لكم هذا التمرين، حاولوا تخرجوه وتسردوه لي في الواتساب. صافي. وغدا ان شاء الله نقدروا نصححوه.